السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع اجواء رمضان ومع الصيام؟ كنتمنى تكونوا بخير وتكونوا كتقضيو هاد الايام في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم كما كيبان لكم في اول الفيديو فغادي نوجد معكم تحلية الرائعة اللي دايرة ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، تحلية رائعة بامتياز. جربتها وانا بغيتكم تجربوها، فكتجي زوينة بزاف، كتعجب الصغير والكبير، غزاله بزاف. فكما كيبان لكم انا يعني عندي مجموعة من الفواكه، تقدروا ديروا اي فاكهة كتوفر لكم، ماشي بشرط هاد الفواكه كاملة اللي كتبان لكم. عندي جوج ديال البنانات، شوية ديال الاجاص، شوية ديال الكيوي والتفاح والفريز. فتقدروا ديروا غير البنان والفريز والتفاح. فكما قلت لكم الفواكه اللي توفرت لكم ديروها. فهاد التحلية كتجي زوينة بزاف، كتجي غنية، وبالاخص في الوقيته ديال السحور كتجي زوينة زوينة صراحة، راها غاية في الروعة، يعني كتستحق هاد الضجة اللي دايرة. فانا جربتها وبغيتكم حتى نتوما تجربوها، زوينة. فكما قلت لكم الفاكهة اللي توفرت لكم. غادي ناخذ الفريز، فهذا هو الوقت ديالو نستغلوه، يعني كاين موجود الحمد لله في هاد يعني بواحد الثمن اللي تا هو يعني متوفر. غادي نقطعهم هكا طريفات صغارين، تقدروا تقطعوها بالشكل اللي بغيتو، يعني انا بغيت نقطعها هكا طراف رقيقه. غادي ناخذ حتى التفاح حتى هو نقية وغادي نقطعو حتى هو طريفات صغارين، تقدروا اللي كيعجبو بالقشره ديالو يخلي له القشرة. غادي نقي هاد الفواكه كاملة وغادي نقطعهم طريفات صغارين ونولي معكم. يا هلال اهلا اهلا، كيف الحال؟ قد غبت واليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. من بعد ما قطعت الفواكه كاملة، فكما كتشوفوا خليت انا البنان هو الاخر لانه دغيا كيكحال، يعني بقيت كنقطع يعني الفواكه اللي ما كيكحلوش، وخليت البنان هو الاخر لانه دغيا كيتاكسد. فمن بعد غادي ناخذ واحد، غادي نعصر عليهم واحد العصره خفيفة ديال الحامض باش يعني يبقاو حافظين على اللون ديالهم. دابا خديت هاد ال moule هذا اللي على شكل ديال القلب، تقدروا تاخذوا اي moule عندكم ديروه. غادي نوزع هاد الفواكه هكا، درت شوية ديال الفريز يعني اللون الاحمر، شوية غادي ندير الكيوي يعني الخضر، ونبقى غادا وانا كنوزع في هاد الفواكه ديالي يعني بالتساوي. انا غادي ندير هاد ال moule هذا وغادي ندير حتى دوك الزليفات اللي تنديرو فيهم ال flan، يعني هاد الكمية ديال الفواكه اللي درت انا فعطاتني واحد الكمية كبيرة بزاف، فداك الشيء علاش درت يعني على شكل في ال moule بحجم عائلي، ودرت حتى في دوك الزليفات. صافي غادي نوزع الفواكه ديالنا بحال هاد الشكل هكا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب. خديت حتى هاد زليفات حتى هما غادي ندير فيهم هكا شوية ديال الفواكه، غادي ندير الكيوي، شوية ديال الفريز، يعني الالوان فالعين كنعرفوا يعني العين كتاكل قبل من الكرش. غادي نعمرهم هكا، يعني راه كيجيو عامرين بالفواكه الا درتو، ولكن كما قلت لكم يعني تقدروا ديروا غير جوج ديال 3 تفاحات، جوج ديال البنانات، يعني غير الكمية قليله على حسب اللي المتوفر عندكم. من بعد غادي ناخذ يطرو ديال الحليب، وغادي ناخذ جوج ديال اكياس ديال ال flan. انا خديت غير ديال درهم بنكهه ال vanille. عندي هنايا جوج ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، تقدروا تزيدوا نتوما كتحكموا في الحلاوة ديالكم. انا ما بغيتش نديرو حلو بزاف لان الفواكه حلوة. غادي ناخذ هاد جوج ديال الاكياس ديال ال flan بنكهه ال vanille، انا خديت غير ديال درهم، تقدروا ديروا ديال الكراميل الا بغيتو. غادي نخلطهم مع سكر سنيده، يعني لان بانوا لي فيه واحد يعني مجموعين واحد التكتلات. هذه عندي معلقه هكا عامرة ديال النشا، هذه كتبقى اضافية، الا بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ما ديروهاش، غير هي كتعطينا واحد القوام زوين لل flan، يعني كيجي جامع راسو بزاف. غادي كما قلت لكم بان ليا هذا ال flan يعني فيه واحد التكتلات هكا، فداكشي علاش انا خلطته مع سنيده ويعني فكيته. صافي غادي نضيف المعلقة عامرة هكا ديال النشا، هذه كتبقى كما قلت لكم لا بغيتو ديروها توفرت لكم ديروها، ما توفرت لكمش ما ديروهاش، كيجينا غير القوام ديال ال flan عاقد بزاف. صافي غادي نحرك الحليب والنشا حتى يذوبوا ليا. هذه حتى هي اضافه، انا زدت واحد راس ديال المعلقة صغيرة ديال نكهة الكراميل حتى هي تستغناو عليها. صافي غادي نحرك هكا مزيان حتى نحس بداك النشا ما بقاش ليا مكور، وغادي نديرو فوق البوطه عادي كما كنطيبوا ال flan ديالنا مع التحريك المستمر، لاننا دايرين النشا باش ما يهبط ليناش لتحت ويتحرق حتى يغلى لينا الخليط بحال هذا الشكل اللي كيبان لكم. ومن بعد غادي ندوز مباشرة غادي نصبو فوق الزليفات ديالي، فوق الفواكه. هذه كاضافه حتى هي كتعطي واحد اللمسة زوينة، واحد المذاق زوين. شوية ديال البسكوي غادي نضيفو حتى هو لهاد الفواكه، وغادي نبدا نعمر. بنتي حتى هي كتعاونني. فهي تحلية صراحة كتستحق التجربة، زوينة بزاف، كنقولها ونعاودها، غنية بالفواكه، غنية يعني بزاف ديال المسائل، غير جربوها. غادي نعمر هكا les moules ديالي، يعني راه ما كتحتاج ليناش واحد الكمية كبيرة من هاد ال flan، هذاك الشيء علاش درت انايا بحجم عائلي وفي هاد الزليفات. فانا غادي نعمرهم وغادي ندوز نعمر حتى هذاك ال moule. فللاشاره قبل ما تعمروا شي moule هكا كيتحل من الجناب من الجوانب، فتاكدوا انه مقاد وانه يعني ما فيهش شي، يعني يكون مقاد باش ما يوقعش لكم بحال اللي وقع لي انايا. فانا كيسحب لي راه مقاد صافي، فبديت كنعمر فيه الخليط ديال ال flan وبدا كيسيح ليا من الجوانب، عاد حبست عليه، يعني خليت حتى ال flan ديالي عقاد شي شوية، عاد كبيتو، عاد يعني صبيت الخليط كامل فوق داك ال moule. فانتم حتى تاكدوا من ال moule ديالكم انه راه هو هذاك مزيان مقاد، عاد صبوا الخليط فوقه. صافي بحال هاد الشكل هكا غادي نعمرهم. هاهم كيجيو عامرين، كيجي عاقد مزيان. حتى هو ضفت ليه داك البسكوي. فكما يبان لكم دابا، يعني ملي بديت كنعمر هكا بدا كيسيح ليا من الجانب. التحلية ديالي من بعد ما دخلتها ضروري ندخلوها للثلاجه تعقد تقريبا واحد 2 سوايع ولا 3، يعني لو وجدناها على اتساع فغادي الا كنا باغينها للفطور راه غادي توجد لنا الفطور، بغيناها للسحور يعني راه عندها الوقت الكافي. صافي هكا غادي نحاول غير نهزها من الجوانب، يعني غير نتاكد انها ما لاصقاش ليا، وهي راه ما كتكونش لاصقه. وغادي نقلبها في هاد الطبيصلات هادو. فكما كتبان لكم يعني راه دغيا كدي موله من هاد الزليفات، وكيجي الشكل ديالهم زوين، داك ال fraise والكيوي من الفوق. صافي وغادي نزينها بشوية ديال الكاوكاو اللي حمرته، هذه كتبقى اضافه فقط. غادي نزينو هكا بشوية ديال الكاوكاو مهرمش. تقدروا تخليوها غير هكاك، راه حتى هي يعني غير هكاك راه زوينة، راها مزينة راسها لراسها، غير هادو اضافات فقط. غادي نضيف حتى صلصه ديال الشوكولاتة كانت عندي، حتى هي غادي ندير بها خطوط من الفوق بحال هاد الشكل هذا. انا درتها في هاد الشوكة هذه، راها عندي نقية مخليها غير الحلويات. صافي وغادي ندير خطوط هكا، تقدروا ديروا خطوط ديال الكراميل، انا كانت متوفرة عندي غير صلصه الشوكولاتة. فهاد الصلصه وجدتها غير درت تقريبا نص كاس ديال الماء مع واحد المعلقة ديال الكاكاو ومعلقة ديال معلقه صغيرة ديال السكر سنيده، واحد 6 ديال الطريفات ديال الشوكولات مربع العادي، وشوية واحد المعلقة صغيرة ديال النشا ما عامراش. درتهم فوق البوطه حتى عقدوا ليا، كنحصل على هاد الصلصه، يعني سهلة واقتصادية ما فيها لا حليب لا والو. فهذا هو الشكل ديال التحلية ديالنا. حتى هذاك اللي درته بحجم عائلي حتى هو زينته بهذه الطريقة هذه، بخطوط ديال صلصه الشوكولاتة، شوية ديال الكركاع، ويعني واحد قطع ديال التفاح وواحد ال fraise. يعني هذا كيبقى اختياري تزين كما كنقول لكم، تقدروا تخليوها غير هكاك راها مزينة راسها لراسها زوينة. هادو كيبقاو غير اضافات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، التحلية ديال اليوم تعجبكم وتجربوها كما جربتها، راها زوينة وكتستحق التجربة. هاد التحلية كتليق في جميع الاوقات، يعني في الصيف، في رمضان، في الربيع، فتحليه رائعة بامتياز. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا.